السلام عليكم، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ونهاري كيبدا من صباحو وصباحي كيبدا من ليلو. ما كنتفلسفش عليكم، ولكن بصح الصباح كيبدا من الليل. الا كان الليل منظم راه الصباح كتلقايه منظم. خليتي كوزينتك في الليل مرونة راه الصباح كتبدايه مرون من صباحو. وداكشي علاش انا ديما كنحرص ما الناس حتى نغسل كاع الماعن ديالي. بالنسبة لي انا ما عنديش lave-vaisselle، كنغسلهم الصباح كنلقاهم ناشفين كنردهم بلايصهم. بالنسبة اللي عندها lave-vaisselle راه كتخشيهم في lave-vaisselle وكتنوض الصباح كتلقاها راها وجداتهم ليها، فهي غير كتردهم لبلايصهم. بهكا كنبدا نهاري بواحد الطاقة اللي هي ايجابية. فاما الا لقيتيها مرونة فراه كتبداي نهارك مرون كيف ما لقيتي ديك الكوزينة مع الصباح. فهذه هي الاستراتيجية اللي انا كنمشي عليها في غالب الاحيان. اكيد ماشي ديما كنكونوا مزيانين باش نصبحوا مزيانين، ولكن في الاغلب هذا هو النشاط اللي كنقوم به دائما. غادي ن partager معكم واحد شوية من l'anniversaire ديال ولدي اللي ما صورتوش صراحة بزاف حيت ما كانش عندي الوقت الكافي باش غادي نصورو، وايضا ما كانش عندي الوقت باش ندير له شي عيد ميلاد اللي هو زوين، surtout اول عام عنده. كنا خدامين ومشغولين، ولكن قلت ما يمكنش دوز هاد المناسبة هكا، surtout اول عام ليه. يعني قلت ندير شي حاجة ولو غير قليله احسن من والو. حرصت على ان هذا النهار هذا يكون ذكرى جيدة او جميلة لولدي اللي يتفكرها ولو غير بحويجات اللي هما بساطين. فحاولت اني ندير له واحد le thème اللي هو ديال ميكي ماوس، فخديت له هكايا les accessoires اللي غادي نحتاج انني ندير بهم la décoration، بما فيها ديك happy birthday. خديت هكايا دوك الكويسات حتى هما في le thème ديال ميكي ماوس. خديت les serviettes حتى هما اللي كيكونوا ديال الورق هكايا، و la tarte commandيتها، يعني حطيتها درتها par une commande في واحد ال pâtisserie حتى هي كانت في le thème ديال ميكي ماوس. ودرت des pancakes، عفوا des cupcakes صايبتهم في الدار هكايا بالزربه دغيا دغيا. وصايبت حويجات اللي هما كنديروهم ديما بحال مثلا ملوي وبغرير ودوك التخربيقات هكايا اللي درت بهم goûter. وهذا كان هو l'anniversaire ديال ولدي. درت لكم غير مقتطفات فقط. حبيت انني نشارك معكم le thème تشوفوه معايا. بالنسبة للبسه فكنت محتارة ما بين واش ندير لبسه تقليدية او لبسه عادية، فحطيتهم من بعد راني وليت درتهم له بجوج، لبستو صورته بهادي وبهادي. اما انا فلبست القفيطين ديالي، درت les parfums ديالي، بابا حتى هو لبس القفيطين ديالو بارفان. فهذا هو النهار اللي كان اليوم. كان صراحة زوين، كانت معنا العائلة المقربة، احتفلنا بولدي ونشطنا معاه، درنا له التصويرات اللي بقاو للذكرى ان شاء الله. وكان هذا هو l'anniversaire. خليت لكم التصويره حيت حطيت الحطه الاولى تاكلينا، عاد من بعد حطيت الحطه الثانية اللي كانت فيها la tarte، وكانت هذه هي الحطه وهذه هي حيت ما صورتش الصراحة فوريتكم غير la photo فقط. فكنتمنى انها كمثلا غير idée pour la décoration وصافي. فكاينين بزاف ديال les thèmes، mais انا خديت هاد le thème هذا وخدمت عليه. فباقي la vidéo غيكون خاص بمشتريات اللي غادي ن partagerها معكم بالاثمنه ديالهم، مشتريات اللي هي صراحة عملية وبزاف. فاول حاجة غن partagerها معكم هما هاد الكيسان هادو، هاد الكويسات اللي كيجيو ب les pailles ديالهم والغليليقات ديال الخشب. جابوهم بيم هاد السيمانة ب 18 درهم. فانا خديتهم عند واحد السيد كنتقدى عنده الحويجات هكايا ديال الميعنات، غير ب 13 درهم. وصراحة فاش قارنتهم ف la même qualité، يعني économisيت شي شوية وزويونين وكيهزوا بزاف. دابا نوريكم شحال كيهزوا تقريبا. هاد المنظمات خديتهم من بيم، صراحة عمليين والثمن ديالهم حتى هو ما بيش، كانوا ب35 درهم. فبالنسبه للاستعمال ديال هاد المنظمات، يعني نقدروا نحطوهم في الرفوف اللي كيكونوا عندنا في البلاكار اولا في les tables de nuit، او نستعملوهم حتى في الدوش كيف ما انا استعملتهم. يعني عندهم مجموعة من الاستعمالات وكيليقوا بزاف د البلايص، خاصة ان الحجم ديالهم ما كيشدش واحد l'espace اللي هو كبير، يعني تقدروا تنظموا بهم بزاف د البلايص وكينظموا صراحة وكياخذوا واحد l'espace اللي هو صغير في المساحة اللي انت غادي تنظمي. بالنسبة لهاد الكيسان، انا درت عصير باش نوريكم. Normalement هاد الكمية د العصير كنديرها في واحد الكويسات، عندي جوج، فكبيتها هنايا، ما عمروليش الكيسان، يعني كياخذوا بزاف ديال الكميه، يعني راه تبارك الله عليهم كبارين. بالنسبة لهاد المشتريات، تقريبا خديتهم في واحد 3 ايام متابعين وجمعتهم لكم في فيديو واحد. بالنسبة لهذه البنات، راه الرحمة ديال سيدي ربي، واحد الاختراع اللي زوين. فهذه كتغطيو بها المقله اللي كتكونوا كتقليو فيها شي حاجه، مثلا فريت، اولا تكوني كطيبي وما لقيتيش باش تغطي، كتغطي بها. فهي عملية بزاف بزاف، كتخلي الزيت ولا داكشي اللي كيطير لك من داك الاناء اللي انت كطيبي فيه ما كيطيرش. فبالنسبه لي صراحة ولينا كنلقاو هاد الحويجات هكايا اللي كيكونوا normalement كنا كنشوفوهم غير في المواقع الصينية او المواقع ديال برا، فولينا كنلقاوهم عند الناس اللي كيبيعوا هادشي ديال الاواني. بالنسبة لهذه البنات، راه الرحمة ديال سيدي ربي بالنسبة اللي عندها ال bébé ولا شي وليد اللي كيتمشى، فهذه كتسدو بها الثلاجه. فانا انا ولدي كيحل الفريغو عندي، الثلاجة اللي فيها الفريغو لتحت، فكيحلوا لي ديما. وقلبت عليها، كنت كنلقاها غير في المواقع، ولقيتها عند واحد السيد كيبيع المعينات، كان جايبهم وخديتها، والثمن ديالها تقريبا كان شي 13 درهم. فانا غادي نركبها ونوريها لكم كيفاش كتكون فاش كتركب. واخيرا لقيت هاد الكوكوط اللي كنت كنقلب عليها. كنت ديما كنقول خصني نشري كوكوط من هاد الكوكوطات اللي كيجيو هكا في طحين، اللي كيجيو عراضين. فهاد الكوكوطات حمقوني وعجبوني، كيجوني عمليين اكثر من هادوك اللي كيجيو هكا طالعين. فكنت ديما كنمشي عند السيد اللي كنتقدم عنده، واحد السيد واحد اخر، ديما كنقلب عليها ما كنلقاش، كنلقاها اللي طالعين. واخيرا لقيتها وخديتها. هذه كان الثمن ديالها 400 درهم. بالنسبة لهذيك اللي كانت كتغطي المقاليه البنات، هذيك حتى هي شي 13 درهم وقيله ولا 15، ما عقلتش بالضبط، mais غالبا وقيله 13 درهم. مقيله صغيرة خديتها بالنسبة للاومليت ديال ولدي، كنبغي نصايب له اومليطه هكايا ومع غير وحيده ولا، فكان خاصني ضروري شي مقيله صغيره، خديتها حتى هي 13 درهم. وجيت نوريكم هنايا الزاج ديال هادو راه زوين، فاش غسلته ومسحته بقى كيلمع وكيبري، يعني الزاج ديالهم زوين وعملي، غير خذوهم الى لقيتوهم راه زوينين. بالنسبة للتركيب ديال هاد l'astuce هادي، هنا كتحطوا واحد النصف من الجهة الاخرى ديال الفريغو، والنصف الاخر كيتحط في الباب ديال الفريغو، وحاولوا انكم تحطوه نيشان مع السده باش هكايا تجيكم السده هي هذيك، ما يكونش شي décalage ولا. فصراحة هذه حاجة اللي هي عملية و efficace بالنسبة اللي عنده الوليدات، وتقدروا ديروها حتى في البلاكارات اللي كيتحلوا هكا الا كان عندكم شي جنيب ولا. والثمن ديالها صراحة مزيان ومحفز. ف voilà، شوفوا انا كنحلو ما كيتحلش حيت صافي تسدات. اخر partage غن partager معكم اولا قبل الاخير هو هاد المنظمة ديال الدوش. هاد المنظمة اللي لقات واحد الاقبال كبير صراحه. ردوا البال، هنايا مكتوبة 3 tiers، يعني الا بغيتو تاخذوها 3 tiers هي اللي فيها ثلاثة د الرفوف، وكاينه اللي مكتوبة فيها 2 tiers، هذيك راه فيها غير جوج. يعني ردوا البال مزيان، راه كيكونوا اللي مكتوبة فيها جوج هي اللي فيها جوج، اللي فيها ثلاثة راه فيها ثلاثه. وهنا كيعطيوك les pièces اللي كيجيو معاها، راه ساهله في التركاب، ما تخافوا حتى حاجه، سهلة بزاف. كيجيو هاد البياسه الاولى هي اللي كيتحطوا عليها هاد الثانية اللي كتكون من التحت كاع. كيجيو هاد الاسطوانات الطوالين، وحدين طوال وحدين قصار. الطوال هما اللي كيكونوا من التحت والقصار هما ديال les étagères، وما بين كل étagère و étagère كتلقاو هاد البياسه، وعاد كاينه هادي ديال les étagères، وهادي كتكون الفوق كاع، وعاد كتعلق فيها شي حاجه، واخر وحده هي اللي كتلصق بها في الحيط، يعني باش ما يبقاش هكا يتزعزع لك، واخا راه صراحة كيتبت. وهكا كيجي في الشكل ديالو، كيجي فوق la chasse ديالك في الحمام اعزكم الله، وما كياخدش بزاف ديال l'espace، وزوين وعملي، صراحة غزال. انا بالنسبة ليا جاني زوين بزاف حيت عندي déjà هذيك الدخيله هكايا ديال la chasse، فاستغليتها. كنت عواله ان شاء الله prochainement ندير واحد البلاكار تما، mais بيد ما ان شاء الله يدار قلت ندير هادي ونحيد داك اللي كان عندي، كان محطوط جهة الدوش، صراحة كياخذ لي بزاف د l'espace. واخر partage غن partager معكم هما هاد les parfums الشرقيين الواعرين اللي جربتهم. وشوفوا. الاختيار ديال les parfums كيختلف من كل وحده وحده، ولكن انايا صراحة هادو جاوني باللي les goûts ديالهم والمذاقات ديالهم والريحه ديالهم تقدر تسيبورطا ويقدر كلشي يعجبو هاد le style هذا. فغنبدا معكم بهادي ديال النساء، بما اننا حنايا بيناتنا نساء اللي غزالين وزوينين، و comme idée ديال ال cadeau كيجيو رائعين حيت فيهم packaging واعر. شوفوا لي ال packaging ديالهم واعر. هذاك ديال النبراس كتجي فيه هاد الكتيب هذا كيعطيو فيه الاشكال والانواع ديال les parfums اللي كاينين في la maison Lattafa. شوفوا ال bottle ديالو كيفاش كيجي رائع، زوين وغزال، وراها original البنات، زوينة. وبين قوسين سميتها نبراس على اسم ولدي، فقلت ما يمكنش ما نجربش هاد le parfum هذا اللي فيه سميه ولدي، وعجباتني بزاف. وقبل ما ناخذها بطبيعة الحال مشيت شفت ال review ديال الناس عليها، كان كلشي كيشكرها وكلشي عاجباه، وخديتها. هي راه فيها البارفان ديال ال vanille بزاف مخلط مع شي شوية ديال ال honey، المهم زوينة. هادو بالنسبة للرجال بحال هكا اللي بغات تاخذ cadeau لراجلها ولا cadeau خوها ولا شي حد كيجيها، فهادو comme cadeau راه غزالين وزوينين. هادي ديال الاسد، هادي رخيصة كدير 250 درهم، هي ونبراس بجوجهم 250 درهم. هادي زوينة، واحد الرائحة فيها راه ما يمكنش شحال زوينة، زوينة بزاف. وما تسمعوش الشرقيين تقولوا راه فيهم العود، كاينين اللي فيهم العود شرقيين وكاينين اللي ما فيهمش العود. هادو اللي كنوريكم دابا راه ما فيهمش العود وزوينين بزاف. Et en même temps sont des dupes ديال les parfums originaux، يعني كاينين les parfums les originaux، وهادو غير بحال قلتي ال deuxième ديالهم، ولكن مصايبين de première qualité. وكاينه هاد سفير، هادي اللي ما يمكنش شحال كتبقى حتى هي رجالية، وكاينين فيها النسائية. هادي راه كتبقى بواحد الدرجة لا تتصور. هادي سميتها Black Diamond ديال la maison ابراق. دوك جوج الاولين راه la maison Lattafa، هادي ديال ابراق. وها نتوما كتشوفوا كاتبين la maison في الجناب ديالهم بالعربية وبالفرنسي. هادي غالية شوية، هادي كدير 700 درهم، ولكن راه ما يمكنش شحال خطيرة. راه كنصبن الحويجات ديال راجلي وكتبقى فيهم الريحة même que مور التصبين، يعني شي حاجة de top. الا اللي بغى ياخذها ولا اللي بغى ياخذها cadeau راه كتبقى de valeur اللي زوينة. Et voilà، هادو هما les parfums اللي بارطاجيت معكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم، واخا ما بارطاجيتش معكم شي حاجة اللي عندها علاقة بالروتينات اللي حنا موالفين، ولكن قلت نبارطاجي معكم هاد المشتريات.